السلام عليكم خوتي، نكملوا مع la série تاع les exercices في les tableaux. هاد l'exercice واش يقول عندنا؟ Écrire un algorithme permettant de chercher la première occurrence d'un élément dans un tableau. يسمى واش يعني حنا نديرو lire l'occurrence هكا، ومن بعد la première occurrence اللي لقاوه نحبسو، اسم نروتورنيو نافيشيو واش l'indice تاعو ونحبسو، c'est bon راه خلصنا. سما exemple حنا حوسنا على l'y، واش نافيشي؟ نافيشيو deux اللي هو ندير ال position تاعها في الطابلو هكا، وما نكملوش، سما نحبسو هنا، la boucle تحبس هنا، مش تكمل تشارشي هنا وهنا هكا. سما واش راح تكون؟ Exemple حنا دخلنا y كما قلنا، y ها هذا هو l'occurrence اللي راح نشارشيو عليه. نشارشي، نجيو نتيستيو o égal y، si oui، لا مش égal y. Est-ce que هذا égal y؟ لا. Est-ce que هذا égal y؟ Oui. نافيشيو deux وتحبس la boucle تاعنا. OK، exemple شارشينا على ال x، est-ce que هذا égal x؟ Non. نزيدو نكملو نروحو la case deuxième، est-ce que هادي égal x؟ Oui. نافيشيو un ونحبس. المرة اللي فاتت حبسنا هنا والمرة هادي نحبسنا هنا. سما وقتا نحبسو كي نلقاو l'occurrence نتاعنا. سما عندنا condition، ماناش عارفين شحال من itération عندنا، condition نحبسو بيها وماناش عارفين شحال من itération. هنا باش نخدمو كي تكون هكا، اسم ماكش عارف شحال من itération وعندك condition باش تحبس، سما هادي راهي tant que، la plupart tant que. سما ça peut تكون répéter ومن بعد نحكيو على répéter. سما tant que ال condition واش رانا نكتبوها كيما هكا بالدارجه، ودرك نشوفو كيف ندير. لقينا l'occurrence نتاعنا، occurrence هكا، tant que faire، دوك نبدلو هذيك الكلمه، fin tant que. OK، درك هنا ال condition كيف راح نديرو؟ حنا نبداو نشارشيو كي نلقاو، كيفاش نعرفو باللي رانا لقينا l'occurrence؟ باش نعرفوها نديرو باش simple خلاص، نديرو variable جديد سميو existe، في الاول يكون faux. كي نلقاو l'occurrence نتاعنا، exemple x، صح نلقاو l'occurrence تاعنا نرجع vrai، هذا ما كان. سما نسميو variable جديد سميوه existe، مع الاول قلنا يكون faux هكا، صح نلقاو الواحد تاعنا نرجعو vrai. سما ال condition تاعنا كيفاش تولي؟ Tant que existe راه مازال لو faux، égal faux، كمل شارشي في الطابلو تاعنا هكا. OK، درك كيفاش نشارشيو؟ اول حاجه مادام حاجه رانا في الطابلو، سما رانا نشارشيو في la case هادي ونزيدو في la case هادي ونزيدو في la case هادي. ما نساوش l'indice، لازم يكون عندنا indice وكل مره ناغمونتيو. سما لازم عندنا indice تاني اللي هو i égal zéro، يبدا من ال zéro وكل مره ناغمونتيو. OK، هنايا نبداو نتيستيو si واش نتيستيو la case هادي، سما la case اللي رانا فيها، يعني la case تاع t de i égal l'occurrence نتاعنا. Si t de i اللي هو un، est-ce que هذا égal l'occurrence نتاعنا؟ وهي راه سما نتيستيو كل مره la case تاع t de l'indice تاعنا، si égal واش l'occurrence نتاعنا اللي هو ما درنالوش ال lire، ها هو هنايا، درك نديرو له lire. OK، occurrence، lire occurrence، هذا هو l'occurrence تاعنا، ها هو. Si t de i égal occurrence، alors واش fin si. كي لقاو l'occurrence نتاعنا واش ندير؟ مادام لقينا l'existe هذاك واش نرجعو true، existe égal vrai، vrai هكا. مادام سما كي égal vrai، وثاني حاجه اللي هو نافيشيو l'indice اللي هو écrire واش l'indice نتاعنا اللي هو i، اسمها position تاع l'occurrence تاعنا في الطابلو هكا. نجيو نتيستيو، normalement هكا خلصنا. OK. نيجيو نتيستيو. هذا مع الاول اش قلنا؟ ال i يبدا من ال zéro، existe égal faux، lire l'occurrence. ها l'occurrence تاعنا، ال i égal zéro هكا، existe égal faux، وال occ ندخلوه exemple كيديرو lire exemple y هكا. كبروا هذا شوي. OK، نبداو. si اول حاجه tant que existe égal faux، oui existe راه égal faux. OK، ندخل la boucle. واش نديرو؟ si t de i égal occ، est-ce que t de zéro اللي هو ال o égal ال occ اللي هو y؟ لا لا، واش يصرى؟ ما يصرى والو، déjà غلطه. من بعد كي نجيو درك la boucle هنايا كي زدت تيجي، هاو خلصنا. سما مادام t de i مش égal occ، يخرج يعاود يرجع ل tant que. Tant que واش يزيد يصرى؟ ال i مازالو zéro، يزيد يتيستي نفس la case هادي. واش دخلنا هنايا؟ واش صرا؟ صرات boucle infinie، تبقى toujours الدور هكا ما تحبس. سما واش نسينا؟ نسينا هذا ال i، ما درناش، ما زدنالوش واحد هنايا. Toujours كلمة toujours نزيدو ال i، نزيدو i، نزيدو ال i واحد، i تساوي i plus. ايوا نزيدو نعاودو درك من ال zéro. اول حاجه tant que existe égal faux، oui، جيب tester t de zéro est-ce que égal y؟ Non. واش يدير؟ Non، ما يدير والو، يصوتي لهنا i plus un، يولي هنايا واحد. OK، يزيد تيستي t de un اللي هو x، est-ce que x égal y؟ Non. واش يزيد يصرا؟ يزيد يوغمونتي ال i هاكا، سما تولي i égal deux. زيد يروح يتيستي ال y، est-ce que égal y؟ Oui. هاو هنايا t de i égal oui. واش يصرا؟ Existe يرجعها vrai ويدير écrire ال i. Existe هادي يرجعها vrai ويدير لنا printer واش؟ ال i اللي هو deux، يافيشي deux هكا. ومن بعد واش يصرا؟ C'est bon، يرجع la boucle، existe égal faux، non، c'est bon، تخلص l'algorithme تاعنا هكا. حتى لدرك صحيح. نجيو نخمو وكون نحطو valeur ما كانش في الطابلو تاعنا هكا. نرجع كلشي لل zéro كما كان، zéro، faux، faux، l'occurrence واش نحطو؟ نحطو واحد ما كانش هنايا، exemple z. ما حطينا z. نبدا tant que existe égal faux، oui راهي faux. كمل تيستينا t de zéro، كي يخلص ما كانش يوغمونتي ال i يرجعو un. زيد تيستي هادي égal z، لا، يزيد يرجع هادي deux، وهي رايحة حتى يوصل لل sept. ها وصلنا exemple لل sept. Est-ce que t de sept égal x égal z، x égal z؟ لا لا. واش يزيد يصرا؟ واش يزيد يصرا؟ يوغمونتي ال i ويكمل الخدمة تاعو. يوغمونتي ال i تولي huit. OK، يجي لهنا درك si t de i égal occ t de huit. لا، هنا زاد problème. سما رانا هنايا فتنا ال tableau، ال tableau فيه غير les indices sept الاخر وحنا وصلنا لل huit، سما problème. سما هنايا ما لازمش نفوتو ال sept، سما ال i تاعنا ما لازمش يفوت ال sept، sinon نوليو نخرجو على الطابلو تاعنا، la taille تاع الطابلو هكا. يسمى لازم نزيدو condition واحده اخرى بلي ال i ما لازمش يفوت ال sept. نرجعو لهنا نديرو existe راهو faux، i ال i مازال راه inférieur à 8، ما لازمش يفوت ال sept، تسمى راه inférieur à 8، strictement inférieur à 8، sinon كون يخرج على ال sept راه يولي يدير سمي يبوانتي على variable ما كانش هكا. برك normalement l'algorithme تاعنا normalement هكا صحيح. المهم كاش question سقسي في les commentaires ولا في ال groupe ولا في اي بلاصه، و bon courage.